في المجموعه اللي هلعب معاهم، فكانش ينفع العب معاهم مباريات وديه. وطبعا امكانيات الانديه بتاعتنا ضعيفه جدا، ما بتقدرش تسافر، ما تقدرش تعمل سفريه للقاهره عشان تلعب ماتشات. بقت صعبه القصه، بقت صعبه بالنسبه لنا. فده يعتبر بالنسبه لي اعداد للفترات اللي جايه بعد كده. انا شايف يعني كل فرق الدوري الممتاز او الغالبيه العظمى عندها لعيبه خبره. الفريق الوحيد بتاعي اللي بيعتمد على الناشئين بنسبه يعني شايف 100%. مفيش عندك خبره خالص، صح 100%. كل الفرق صغيره. اولا احنا بالنسبه لنا عشان امكانيات النادي بتاعنا ضعيف، فما كانش بامكاننا ان احنا نجيب لعيبه مستوى عالي، لانهم سعرهم غالي جدا في السوق. فاحنا اعتمدنا على ناشئين كلهم عندهم 20 سنه و21 سنه، واحنا ماشيين برده كويس، واحنا بنعمل مباريات جيده جدا. ما بنكسبش طبعا في الاول، بنلعب فرقه كبيره. احنا المطلوب مننا البقاء في الممتاز، وان شاء الله ربنا يقدرنا ان احنا نكونوا جاهزين للدوره اللي بعد اللي جايه، نكونوا جاهزين ان احنا نفضل في الدوري باذن الله. شايف النظام المرتبط والفوز في المباريات، يعني فوز في مباراه زي مباراه النهارده او اي مباراه، بتبقى اعتقد اعداد وناحيه نفسيه ليك اكتر منها اي حاجه؟ هو طبعا الدوري المرتبط بالنسبه لنا السنه اللي فاتت اثر كتير معانا، خلانا نوصل لدور الثمانيه، دخلنا في الثمانيه الكبار. بفضل الناشئين بتوعنا كانوا كويسين. الناشئين اقل شويه السنه دي، لكن هم بذلوا مجهود كويس السنه دي. طبعا ده بيخلي الولاد بتوع المرتبط بيرفع منهم مستواهم العالي، اهتمام بيهم بالمستوى ده. انا بحيي الاتحاد على الاهتمام بالمسابقه في 16 سنه، ويا ريت كمان يبقى في 16 سنه و18 سنه كمان، لان الاهتمام بيهم هو اللي بيفرق كتير في القصه دي. كابتن طارق، شايف يعني شكل البطوله وطولها شويه بيتعب اللعيبه؟ يعني انت عندك اعتقد ميزه، اللعيبه الناشئين دي يعني تقدر تجربها مره واثنين وثلاثه، يلعب قدام لعيبه خبرات، يلعب قدام فرق كبيره، فخبره ليك. ولكن الفرق اللي فيها لعيبه اعمارها كبيره شويه تبقى بالنسبه لها الموضوع متعب شويه. لا بالعكس، هم اللعيبه الكبار دي اللي بتنهي المباريات. يعني احنا في المباريات اللي احنا لعبناها ايكوال جيم، كل اللي انتهت المباريات بسبب اللعيبه الكبار الخبره. احنا ودول ثمنهم كتير علينا، فعشان كده اللعيبه الكبار دول لهم ثمنهم، يعني بينزلوا المباراه بيخلص المباراه. عشان كده شايفين لعيبه يعني وصلت ل 40 سنه وما زال بتلعب في الدوري الممتاز. الشمس شوكت ونور عماد، يعني يعتبروا من الناس الخبره، خلصوا المباراه بتاعتي، خلصوها فرقه 2 توال. عندك هنا في سموحه عصام جمال وزين ناس خبره بيخلصوا. كل الفرقه فيها ناس خبره بتخلص. كرداني ووائل بدر ورامي جنيده، واعتقد وائل بدر تجربه ناجحه جدا. كابتن مرعي نجح ان هو يعمل التوليفه ما بين الصغيرين بتوع نادي سبورتنج، ناشئين نادي سبورتنج، والكبار بتوع اللي جابهم في الفرقه زي وائل والكرداني. وائل بخبرته وهو والكرداني قدروا مع منير طبعا، مع احمد منير، خلوا الفرقه تقف على شكل البطوله. عارفوا يعني ايه بطوله، وعارفوا يعني ايه كاس مصر. شايف كابتن مرعي وتجربته مع نادي سبورتنج، يعني ناس بتقول لك الفريق كان اساسا موجود، لا في ناس يقول لك لا ده كابتن مرعي عمل اضافه قويه جدا، قدر يحط لعيبه يدمجهم مع اللعيبه اللي كانوا موجودين، سواء منير او هشام او خورشيد او الموجودين. شايفها التجربه ازاي وانتوا انديه اسكندريه كده، يعني في ديربي بينكم وبين بعض الاربع فرق اللي موجوده، طبعا الاتحاد في المقدمه، يجي بعديه سبورتنج وسموحه والاولمبي. هو بص، عشان ما ننكرش حق حد، ونادي سبورتنج فرقه كبيره جدا. مشكلتهم ان هم كان معاهم محترف قبل كده كويس جدا، جابوا كاس مصر من 4 سنين، كان معاهم ليزلي لعيب كويس جدا، سأل الفرقه وقدروا ياخدوا كاس مصر. الكابتن مرعي عمل المعادله الصعبه، جاب لعيبه كبار في السن، حطهم مع الفريق المتميز بتاع نادي سبورتنج، مع الكابتن منير طبعا، خلى التوليفه دي، عارف يعمل التشكيله دي طبعا، مع حمدي براج بتاع تونس، المحترف بتاع تونس. زائد الناشئين، عندك ناشئين كويسين جدا، عندك شوشه ومهيب وطبعا خورشيد طبعا من الناس القدام. فرقه تقيله، يعني فرقه عندها تغيير. بيلعب بتهيألي موجود في سبورتنج اصغر واحد في الدوري 17 سنه ونص. عندهم ايهاب امين، وعندهم عمر عابدين، ولاد كويسين جدا، وعندهم الليسي، وعندهم فرقه كلها صغيره، فولاد كويسين وحطهم على شكل البطوله. وهم اللي هينافسوا على فكره في الدوري، يعني المنافسه هتنحصر ما بين النادي الاهلي والنادي الجزيره ونادي الاتحاد ونادي سبورتنج السنه دي. نادي سموحه بيحاول يخش جوه المنافسه، تمام، الجيش بيحاول يخش جوه المنافسه، الزمالك بعد شويه عشان بيعمل احلال وتبديل دلوقتي، لكن هيرجع تاني لانه بيبتدي يعتمد على الناشئين بتاعه. شايف حضرتك قلت الاهلي، وشايف الاهلي وشكل مجموعه، يعني بحس ان كابتن اشرف توفيق عنده يقدر يلعب بيغير خمسه ويلعب بخمسه تانيين، عنده الدكه قويه جدا، الناس اللي في الملعب شايفوا الشكل ازاي. اللي بيكسب البطوله بيبقى عنده دكه، بيبقى عنده اللي زي اللي بره، اللي جوه زي اللي بره، هو ده اللي بيكسب، وده اللي خلى سبورتنج تاخد كاس مصر، وده اللي هيخلي الاهلي ينافس للنهايه على بطوله المرتبط، هو وسموحه وسبورتنج والاتحاد والجزيره هينافسوا لغايه الاخر، تمام. وفي الدوري برده نفس الكلام، مش هتطلع بره الاربعه دول. شايف يعني الخبرات اللي عند النادي الاهلي يعني اعتقد بتريحه جدا، بتريح كابتن اشرف اللي هو عنده مجموعه كبيره وعنده ماشي هو كوتش كبير طبعا، ومعاه جهاز محترم، ومعاه فرقه محترمه، خد بطوله الدوري السنه اللي فاتت، وهو طبيعي ان هو اللي هينافس على بطوله الدوري السنه دي. هينافسوا طبعا
ربنا يسهل نادي الاتحاد طبعا يقف على رجليه تاني ويشد، والظروف الماديه اللي عملت معاهم مشاكل تتصلح عشان الفرقه تقف على رجليها تاني. سامعين ان المشاكل اتحلت قبل الدوره المجمعه اللي بدات، يعني بدات النهارده في دوره في اسكندريه بصوره ما، لان هم لغايه دلوقتي ما جابوش محترف يعني النهارده انا بلاعب فرق. سمعنا اللي فيه موافقه على المحترف، الكلام ده ما تعرفش حضرتك؟ بص هفهمك حضرتك، احنا في نادي اسكندريه ما فيش حد مستقر ماديا غير نادي سبورتنج بس. يعني نادي سبورتنج مستقر ماديا، بقيه الانديه في اسكندريه بتعاني من الماديات، سواء في جلب محترف او دفع الفلوس للعيبه، حقوق اللعيبه، وده بيأثر على مستوى الفرقه المستقره هي اللي بتنافس. الاهلي مستقر هينافس، سبورتنج مستقر هينافس، الاتحاد مش مستقر فصعب انه ينافس. سمعت رقم كبير اتصرف على سبورتنج، الكلام ده صح ولا ما تعرفش؟ طبعا لعيبه فعلا 7 مليون جنيه؟ طبعا 7 مليون طبعا ده اقل حاجه. وبعدين الناس زي ما بيقولوا كده بالبلدي كده، جاري اطبخ يا سيدي كلف. الراجل جه مدرب كبير قال لهم انا عايز كذا وعايز كذا، قالوا له احنا عايزين بطوله، قال لهم خلاص هاتوا كذا وهاتوا كذا وهاتوا كذا، جاب لهم البطوله، فحقق اللي هو التارجت اللي هم عايزينه وهينافس على الدوري. شايف حضرتك مدير فني وكابتن احمد مرعي مدير فني، ولكن انا حاسس كابتن احمد مرعي يعني بادئ كده ماشي ستيب باي ستيب، واحده واحده، وبعد كده ما بيستمرش في النادي حتى بيحقق نجاح، بيحب يعمل تجربه جديده. شايف كابتن احمد مرعي ازاي؟ كابتن مرعي من كبار الاسامي في مصر طبعا، راجل ذي خبره كبيره جدا. هو ابتدى مع الفرقه السنه اللي فاتت وكان ناجح تماما، بس صادفه سوء الحظ. وطبعا الفرقه اللي لسه طالعه هتنافس على الدوري او تنافس على بطوله ما بتبقاش الناس متوقعه انها تكسب، فهو خسر السنه اللي فاتت بسبب سوء حظ. السنه دي الراجل متمكن من خيوطه كلها، كل الماديات في ايده كلها، كل الادوات في ايده كلها، فالراجل بيحاول انه يحافظ على البطوله اللي خدها في كاس مصر ويحاول ينافس على الدوري. انا شايف ان هو مدرب ناجح يعني نقول حضرتك مدير فني موجود في الدوري الممتاز المصري، ازاي تعود السله المصريه للصداره؟ امتى نرجع تاني؟ يعني كانت الاول بنقول انجولا هي العقده، بنطلع تاني بنطلع تالت، دلوقتي اللي احنا شايفينه اللي خلاص بقى في انجولا، في نيجيريا، في تونس، ليبيا دخل بقت بتجنس، بقى في مشاكل كتير للعوده للصداره الافريقيه. نعود ازاي ونرجع ازاي من خلال الدوري؟ هو طبعا الاتحاد المصري طبعا يعني عنده مشكله بسبب الثوره في مصر، فده اثر على الدوري السنه اللي فاتت والسنه دي. لكن انا عارف ان الناس بيخططوا ان هم يكتروا عدد المباريات. كل ما عدد المباريات كتر كل ما المستوى على، كل ما عملوا معسكرات خارجيه لمنتخب مصر كل ما زادت امكانيات لعيبه مصر وزادت خبرتهم وتم صقلهم. لكن طول ما احنا بنلعب ماتش كل 100 يوم بسبب الثوره وبسبب ما فيش امن وما فيش مش عارف ايه، طبعا مش هيحصل تقدم طبعا. فاحنا بنتمنى ان الاتحاد ربنا يعني يقدروا ويساعدهم، والناس هنا في مصر الامن يستقر ويبتدوا يشتغلوا شغلهم اللي هم يرفعوا بيه السله المصريه تاني. شايف قاعده الناشئين واسكندريه معروفه فيها ناشئين في السله كتير، اعتقد تدي افضليه للفرق شويه. يعني انت كمدير فني في الدرجه الاولى اعتقد انت عندك 90% 99% من الدرجه الاولى موجودين عندك ناشئين، تبقى في افضليه وفي اريحيه للمدير الفني في لما يكون موجود. كل ما كان اللعيبه صغيره كل ما انت تقدر تولفهم زي ما انت عايز، بس ما تاخدش منهم نتيجه في نفس الموسم بالظبط، بتاخد وقت، بتاخد الموسم الثاني بتاخد النتيجه اللي انت منتظرها. شايف حضرتك طيب النهارده خلاص دوري مرتبط، اعتقد الدوره المجمعه دي الثانيه، وبعد كده هياخدوا 3 من هنا و3 من هنا، ده الشكل وده الاسلوب. انتوا تبقوا من 3 يعني في 3 فوق و3 فوق هنا يبتدوا يلعبوا، هيلعبوا رايح جاي تاني ولا هتبقى دوره واحده بس؟ هيلاعب اللي انت الفرقه اللي انت ما لعبتهاش بالدور الثاني، يعني انا هلاعب الثلاثه التانيين اللي ما وصلوش. يعني هو هياخد اول 3 هنا وهم معروفين، يعني سبورتنج وسموحه والاهلي دول معروفين، والناحيه الثانيه هتبقى برده هي اللي فيها مشكله بس عشان في الزمالك والاتحاد خلاص. الزمالك والجيش لسه بين الزمالك وبين الجيش، هي دي المشكله هناك. الجيش غلب اخر ماتش من اليوبلس والزمالك كسب الاتحاد، هو قادر لان هو لعيبته كبيره في السن وقدر يكسب ماتشين كبار، فلعب الماتش الثالث لعيبته اليوبلس لعيبه صغيره وتعب جدا في الماتش الثالث فما قدرش يكسب المباراه. كابتن طارق انا بشكر حضرتك جدا، وخلاص بقى اللعيبه عشان تديهم التعليمات الاخيره. بشكر حضرتك جدا والتوفيق ان شاء الله النهارده ليك ولكل الفرق المشاركه. شكرا. مشاهدينا الكرام احنا مستمرين مع حضراتكم فعاليات الدوري الممتاز المصري لكره السله. من يفوز بهذا الدوري؟ دوري المرتبط. هذه المجموعه يتصدرها حتى الان سبورتنج وسموحه والنادي الاهلي هو متصدر هذه المجموعه. ايضا 3 فرق تم حسم صعودهم الى الدور الثاني. المجموعه الثانيه بها 3 فرق. الاتحاد السكندري صعد بالفعل، معه ايضا نادي الاتحاد السكندري. نادي الزمالك يبحث عن الصعود في هذه المجموعه. نادي الزمالك ونادي طلائع الجيش المنافسه. الزمالك يقترب من الصعود من المجموعه الثانيه. دوري المرتبط من سيتحدد من سيفوز بهذه البطوله. دوري المرتبط من بعدها هيكون دوري السوبر. سبورتنج فاز ببطوله الكاس هذا الموسم. اعتقد ان الاتحاد المصري لكره السله قدر يكمل كل مشواره السنه دي في مباريات كره السله. احنا بالظبط 3 دقائق وهنبدا ان شاء الله المباراه الثانيه لهذا اليوم الاول مباراه سموحه والاولمبي. بنشكركم على حسن المتابعه لهذه اللقاءات، والان التعليق مع الكابتن اشرف امين للتعليق على مباريات الدوري الممتاز المصري لكره السله.